طفل عمره 4 سنوات بيشكي من تسوس بالأسنان الأمامية واضح، وبيبكي من مجرد فكرة الجلوس على كرسي الأسنان. الأم كانت متوترة وبتقول: دكتورة، إذا رح يسود سنه خليه مسوس أحسن. هون بنبدأ بالسؤال الحقيقي: هل نوقف التسوس حتى لو تغير لون السن، ولا في خيار تاني؟ اليوم رح نحكي عن اكتشاف جديد لمادة اسمها فلورايد الفضة النانوي، نانو سيلفر فلورايد، ونفهم الفرق بينها وبين المادة المعروفة عالمياً باسم فلورايد ثنائي أمين الفضة، سيلفر دايامين فلورايد، ومادة الفلورايد اللي بتنحط على الأسنان للوقاية، بشرح علمي بسيط. ما هو فلورايد ثنائي أمين الفضة SDF ولماذا يستخدم؟ فلورايد ثنائي أمين الفضة أو ما يعرف بالسيلفر دايامين فلورايد هو محلول بيحتوي على الفضة، وهي مضاد بكتيري قوي، وعلى الفلورايد اللي بيعزز إعادة تمعدن طبقة المينا. شو استخداماته؟ بيستخدم على الأسنان اللي فيها تسوس بدون ألم حاد، يعني لسه ما وصل للعصب، وبيطبق بشكل موضعي على السن، وعمله إنه بيوقف عمل البكتيريا المسببة للتسوس في السن. كيف بيشتغل؟ الفضة الموجودة فيه بتقتل البكتيريا المسببة للتسوس، والفلورايد بيقوي البنية المعدنية للسن، فبيتكون مركب بيوقف نشاط التسوس. أثبتت الدراسات العلمية المنشورة على PubMed فعالية عالية لإيقاف تسوس الأسنان اللبنية، والجمعية الأمريكية لطب الأسنان American Academy of Pediatric Dentistry بتوصي باستخدامه في حالات معينة، خاصة عند الأطفال غير المتعاونين. لكن المشكلة إنه بيسبب تصبغ أسود دائم في منطقة التسوس، وهذا التصبغ دليل على إنه الآفة وقفت، لكن بالتأكيد هاللون شكله مزعج خاصة في الأسنان الأمامية، ولهيك بعض الأطباء بيفضلوا استخدامه على الأسنان الخلفية فقط. وبالنسبة لحالة الطفل يلي ذكرناها بالبداية، عنده تسوس أمامي متوسط بدون ألم حاد، لكن خطر التطور سريع، والطفل غير متعاون. فالخيارات الموجودة كانت إما تخدير وحفر وحشوة، وهالشي حيكون صعب كتير مع حالة الطفل، أو تطبيق مادة ال SDF بشكل سريع، لكن هالمادة بتترك بقعة سوداء مكان التسوس، أو متابعة الحالة فقط بدون تدخل، وهاد يعني إنه التسوس ممكن يتطور أكتر. وبهي الحالة الأم رفضت حصول السواد على أسنان ابنها، وهون بدأ النقاش عن مادة أحدث، فلورايد الفضة النانوي، نانو سيلفر فلورايد. ما هو فلورايد الفضة النانوي NSF؟ فلورايد الفضة النانوي هو مادة بتحتوي على جسيمات فضة نانوية وفلورايد، وأحياناً مادة داعمة مثل الكايتوسان. والفكرة العلمية إنه الجسيمات النانوية بتكون أصغر بكتير، وهالشي بيخلي انتشار المادة أعمق داخل الآفة، وتأثيرها المضاد للبكتيريا قوي، وممكن حصول إعادة تمعدن المينا بدون حدوث التفاعل الكيميائي اللي بيسبب السواد مثل مادة ال SDF. الدراسات السريرية المنشورة على PubMed أشارت إلى وجود قدرة واضحة على إيقاف تسوس الأسنان اللبنية، وانخفاض كبير في نشاط البكتيريا، وعدم حدوث تصبغ أسود ملحوظ. وفي دراسات تانية أظهرت نتائج واعدة في متابعة الأطفال بعد تطبيق مادة فلوريد الفضة النانوي NSF مع تحسن جمالي واضح مقارنة بمادة SDF. لكن لازم نكون دقيقين، فمدة المتابعة في معظم الدراسات كانت قصيرة إلى متوسطة، وعدد العينات المدروسة أقل مقارنة بتاريخ مادة SDF الطويل. يعني النتائج ممتازة، لكن تأكيدها بيحتاج أبحاث لمدة أطول شوي. مقارنة بين مادة فلورايد ثنائي أمين الفضة SDF وفلورايد الفضة النانوي NSF. من ناحية الفعالية، بالنسبة لل SDF فعاليتها مثبتة بقوة منذ سنوات. بالنسبة لل NSF فعاليتها قريبة من ال SDF في الدراسات الأولية. من ناحية التصبغ، ال SDF يسبب سواد دائم في منطقة التسوس، ال NSF لا يسبب تصبغ ملحوظ. الاعتماد والانتشار،
ال SDF معتمد وموصى به من جهات رسمية مثل الأكاديمية الأمريكية لطب الأسنان الأطفال American Academy of Pediatric Dentistry. ال NSF ما زال في مرحلة الانتشار البحثي. الاستخدام السريري: المادتين مفيدين بالاستخدام في حالات الأطفال غير المتعاونين، واختيار المادة بيعتمد على موقع السن وعمر الطفل وتوقعات الأهل. سؤال مهم: هل مادة فلورايد الفضة النانوي NSF متوفرة حالياً في الأسواق؟ بعد كل هذا الحكي ممكن حدا يسأل: إذا هي ممتازة ليش ما سمعنا عنها من قبل؟ والحقيقة بكل وضوح إنه مادة فلورايد الفضة النانوي نانو سيلفر فلورايد ما تزال في مرحلة الانتقال من البحث إلى الانتشار السريري، ومعظم الدراسات المنشورة عنها هي دراسات جامعية وتجارب سريرية، لكن حتى الآن ليست منتشرة تجارياً وعالمياً مثل فلورايد ثنائي أمين الفضة سيلفر دايامين فلورايد، ولم تعتمد بعد كخيار قياسي ضمن توصيات رسمية واسعة مثل توصيات الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال. بمعنى آخر، هي مادة واعدة جداً علمياً، لكنها لم تصبح المعيار الذهبي بعد. وطبعاً هدفنا بالقناة مو الترويج لمادة، هدفنا توضيح الصورة بشكل كامل وبسيط، لأنه في الطب أي مادة جديدة بتحتاج وقت ودراسات طويلة المدى ومراجعات منهجية، وطبعاً اعتماد من جهات تنظيمية قبل ما تصير جزء من الممارسة اليومية، وهذا الشيء طبيعي وصحي في العلم. وفي نقطة علمية مهمة: إيقاف التسوس ما بيعني إعادة بناء السن بالكامل، هو تجميد للنشاط البكتيري فقط، وفي بعض الحالات ممكن نحتاج لعلاج ترميمي للأسنان، يعني استخدام هالمواد يعتبر مثل الأدوات ضمن خطة العلاج وليست حلاً سحرياً. وين بيجي دور الفلورايد الوقائي؟ في نقطة مهمة لازم نوضحها: مواد ال SDF وال NSF نستخدمهم عادة لما بيكون التسوس بدأ فعلاً، يعني في آفة موجودة وعم نحاول نوقفها. لكن شو بنعمل للوقاية قبل ما يبدأ التسوس أصلاً؟ هون بيجي دور تطبيق الفلورايد الموضعي. ما هو الفلورايد الموضعي؟ هو مادة توضع على الأسنان في العيادة، تدهن غالباً على الأسنان بشكل فيرنيش لاصق، بيحتوي على تركيز مدروس من مادة الفلورايد، والهدف من تطبيعه هو تقوية طبقة المينا وزيادة مقاومة الأسنان للأحماض وإيقاف المراحل المبكرة جداً من إزالة التمعدن. والجمعية الأمريكية لطب أسنان الأطفال بتوصي باستخدام الفلورايد الموضعي بشكل دوري للأطفال المعرضين لخطر التسوس. والدراسات أظهرت إنه تطبيق الفلورايد بقلل نسبة حدوث التسوس بشكل ملحوظ عند الأطفال. يعني هو لا يعتبر علاج للتسوس، لكن هو عبارة عن درع حماية فعال قبل حدوث المشكلة. الفرق بين الفلورايد الوقائي ومواد SDF و NSF: الفلورايد الموضعي هو للوقاية وتقوية الأسنان السليمة أو البدايات الخفيفة جداً للتسوس. ال SDF يستخدم لإيقاف تسوس موجود وفعال مع احتمال حدوث سواد على الأسنان. ال NSF يستخدم لإيقاف تسوس موجود بدون حدوث تصبغ ملحوظ. يعني ببساطة الفلورايد بيحمي، وال SDF وال NSF بيوقفوا الضرر بعد ما يبدأ. وقبل كل هالمواد التفريش هو الأساس. إذا استخدمنا كل هالمواد وطبقنا الفلورايد الوقائي والطفل ما بيفرش أسنانه صح، فكل هالحلول رح تكون مؤقتة، لأنه التسوس ما بيبدأ فجأة، هو نتيجة تراكم يومي للبلاك والبكتيريا، والتفريش هو الشيء الوحيد اللي بيقطع هاي السلسلة يومياً. والأكاديمية الأمريكية لطب أسنان الأطفال بتوصي بالتفريش 2 مرات يومياً بمعجون بيحتوي على الفلورايد،
للأطفال تحت ال3 سنوات كمية المعجون بتكون بحجم حبة الرز، والأطفال من 3 ل6 سنوات كمية المعجون بحجم حبة البازلاء. والأهم إنه يكون التفريش بإشراف الأهل، لأن الطفل ما بيملك المهارة اليدوية الكافية حتى عمر 6 ل 7 سنوات تقريباً. النصيحة الذهبية: لا تبحثوا فقط عن أفضل مادة، ابحثوا عن أفضل روتين يومي. دقيقتين الصباح ودقيقتين المساء ممكن تجنب الطفل تخدير أو حفر أو تجربة مؤلمة بعلاج الأسنان. والأهم من اسم المادة هو التشخيص المبكر، فكلما اكتشفنا التسوس أبكر كلما كانت خياراتنا أبسط وألطف على الطفل. فلا تنتظروا الألم حتى تزوروا طبيب الأسنان، لأنه كل حالة مختلفة وكل ابتسامة إلها ظروفها. لكن تتذكروا دائماً، ابتسامتكم تستاهل القرار الصح. تنويه مهم: المحتوى اللي منقدمه هو للتوعية ونشر الفهم الصحي، وما بيغني أبداً عن استشارة الطبيب المختص وتشخيص الحالة بشكل مباشر. وإذا استفدتوا من الفيديو، شاركوه مع أم أو أب ممكن يحتاجوا هالمعلومة، واكتبوا لنا بالتعليقات إذا مريتوا بهالظروف كنتوا بتختاروا مادة ال SDF ولا ال NSF وليش. ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لنكمل نشر المعرفة بطريقة صحيحة. إلى اللقاء، ودمتم في أمان الله.